ونحن اولاد رباط وحلال كانوا ما جونا نحن مقنع الجهل الوظيفه اللي هو ده. بشر بالخير ابشر. نحن ما نجارة في الدوار بشودة في راس الجدل وعلى بكركر بوذا، ونحن اولاد رباط، نحن رجال بتحارنا، نحن الولد عديل ساعة ترينا يا ولد. نحن عدونا كان بسينا بسينا إن قرباننا يبقى معانا لحم ومن وليد شرابنا، وما بتتفتك، ما بتتفتك البنزين، ما بتتقدم كباسين نحن، ونحن الصعاب نتحدى. نحن معاه رباط خلي السما اللي نقدع عارفين مين قريب ما بتتعلق الشدة، ونحن ولاد مكارم وما بنسوي شيء. نحن العزة مزروعة وما فينا العادانا. بشر بالخير هاي ما نبشر والله، بشر بالخير ابشر. العادانا من ذل وكرامة هي مريت الدوات، احنا انقلبنا وشينا وليل قل لكم طول المقيل عند النهار الطيب. أهل العفة والراي الحصين مو زيك صغير ساعة تحرم الحديد اللي كيف قاعدين لك قتال لا ما مركز كيف، ونحن نقول ما بننقال. نحن بالكرم رواد الشرع على شرط الزنبلاك يفوت ابشر بشر بالخير والله ابشر. ونحن نقول ما بننقال، نحن بالكرم رواد، نحن النارنا زي لو قال وين عدونا ولا وحال. هل درت الكرم نحن الكرم اسياده، وإن درت الدواس ورينا بس نعاد بيجي كلمة على ذلك من ذو حاله. ونحن عشان ما في الشقي وجهين القلب مسوي حد يسوي الشيء. نحن بنقرا في الحين ومو بعدين وفي نلحق وقال لك عندنا دين. ونحن ولاد رباط نتفهم دفاق، نحن ولاد رباط نحن العدويا فاق، ونحن ولاد رباط في الحدث بنساق، نحن ولاد رباط في العك كمان ننضاق. ونحن دريبنا شو كذبت بيقول برانا، دريبنا شو كذبت بيقول برانا، نحن عسل نسيم ماله ما بنشرب الا بران. فراس من قديم كل الخلق عارفانا، نحن ولاد رباط في العقب عادانا وبحر عالي موجه عليه وبحر كرامنا وسط الغاشي قبل بين فوق زماننا قلناه زي بحير الويح بمين يطامنا والدار المروة يسوي شنو؟ الدار المروة بس اللي قدامنا وفراس المحاط والحاشا ما بنرضانا وقت الشيء يزور مالي الخيار الحيارة واسيل البسالة وعالمين بسرارة الثلاثة الجود والكرم والسمت ما بنتجارة. احنا فينا عزة من المحال تفسيرة، ونحن عرضنا ما تردينا طيبين سيرة بنكرم العليم وكمان نعز الجيران الكعب البشاشة نجيب مصافي سريرة. وأهل الموت وقداش الحروب الدايرة، وأهل النار بتلهب ديما زايدة طايرة. أهل العزة العزة مرمى الجود والخير وراهم سايرة. أهل بيسطر الضالة وضعيفة وحايرة إن خبر بالعز الخوة وين ما تروح فعايلة حق عليك عقب ترد الروح وين عادوك تشوف الموت قريب وعليك ديما يروح بتتناوشك سيوف وتجدعك مزنوح. ونحن الأضربات نحن الصبور في سماها، نحن الموت وقدناش المهيبة اللي معها، نحن العزة لما نروح معانا مداها، نحن الدنيا بعناها وخسرنا هواها. وأهل الموت وقدناش الحروب الدايرة، وأهل النار بتلهب ديما زايدة طايرة. أهل العزة مربى الجود والخير وراهم سايرة. أهل بيت وطالة وضعيفة وحايرة والإمساك مدبر ومضيبا جارة ونعيش ملكنا في دماء وسار هوايا في ثابت ديما زايد أعماره بالبلد. بشر بالخير طبعا نفسي بالبلد العزيزة التي الهواي والدار. ولمحمد الأساس مبدأ الحديث ونهايته الزول عليك سبب لك بيكمل غايته لك المولى عزة وفيك يكمل آيته. هل بروح ساكنه مستحيل انساكي من مغرات بتبدي وللشيخ من هادي الفوق ديار المولى بها حباكي قصد أقولها سمنا سمين جواي وهواك بشرايما. وليك دياري بكتب دي مشاعر جميلة علي بلدي النضار والخضرة ذات يا نخيلي إياك بلدي الحبيب والشكر كلها هيلي ودار العبر ديما في قلبنا نشيلي ويا تكابة والعة في الليالي شوفها تنسى الناس هموم وفيها تدعي خوفها ناس الله ذاكر وناس معمر يوفى القرآن تدارس به وتبدأ حروفها. طيب نمشي قدام شوية يا أخواننا. مناظرة قاعدين يعني في موضع كده ويجي فينا زول شاعر هو، والناس اللي معانا داس عليهم الكتابة دي، يعني قاعدين بنتونس ساكت. قاموا قالوا لي جدالك مربوعين ثلاثة ومش. المهم قصر الحديث انه هو تعزز علينا وبيدع المراجع. قمت انا كتبت له حاجه بسيطه كده. ده ليه؟ شالها فقال لها، قال لها انت بتحداني؟ قلت له بتحداك. قاعدين في سوق، مشى جاب له ورقة وقلم وجاب لي ورقة وقلم، والدكان قريب، وبقينا نكتب. انا كنت قاعدين العصير في جبل عين حبه، ناخذ في الخبر فيه لما العصرية معايا ولاد بلد ناس بخلفوا كي ستة جميعنا كان، والستة نحن سويا. جانا هنا يدي نفسه نبع عجباه وعقيدته المحك كده في عيون غشاه، قاعد في وسطنا، قاعد الزول غيور في راحة، يتعجب مشي طلعوه سواه، ما لقيته شكله لا بعرف اوصافه، وفي المرة في الدنيا البصر ما شاف. سأل الجنب مين هذا المخطط، راح ورد عليه قال شعر من فوق المضمر هاكو، وحلف عليه جماعة كان يقول بيتين، وقف ويستهزأ. سألوه ماشي وين؟ رد انا ما بقول لا هسي لا بعدين، يزدهر من النوم القصير ساعتين. وناسي ناس طلاق يمين كان يسمعوا له كلام، رفعوه السما وخطوه له فوق مقام، وذاته الحجة كدرت وقربت لخصام وتغيان العربي علينا غر مو لا. ابشر بالخير يا محمد، ابشر والله، ابشر ابشر والله. رديت بالقصيد والنوم قلت كفاية، النظم الكبير بيناتنا ما هو غاية، وجه له كلامي ورد له بعناية، انني شعر منك ولا دوبايه. وإن كان الشعر واقفين مهمنا بنانا عندنا زي مطر نزلت ملت خيرانا من جرينا، قول ما اظن تقول دورانا اكثر من الحديث، الناس عيونها معانا. قال لي الحديث يا دوب جاتنا بدايته، من دورة الشعر وريك سره وآيته، تبدا يجيب كلام عقب ما تقول دي نهايته، مين انت الكلام فيني سوى حكايته. رديت انا وضوحات فصل الشعر والنمة، انا قصة الرجال بشينا ما بنسمى، ما ببقى القصيدة على رجال تتلمى، ما بستنى شكرا منهم ليه عمه. رد وقال انا علمت الكلام للشيمة، انا الفاس الدرسماني القليل الغيمة، عين ساعة القتال يعني اني بيستو هميمة، ما مبيح كلام ما الخصال ذميمة. رديت انا في الكلام بحر الطمع فيضانه، كان الجود بقيس حرم فادي يوم يمر يملاده طب ميزانه، كان لا تعرف الزول الكريم تسوي شنو، اسعد وشوف ضيفانه تلقاني المحجة في المعاصي حصانه. كل ما تتبع علي وبالكرم تتفشل، وما تتبع علي وبالكرم تتفشل، وحتى القوية الشيمة حتما بالفشل تتكسر. ردنا لك جواب كان للعراقي بيتكسر، وبعد قولي اللي قلته غصب مننا خطر، وبعد قولي اللي قلته غصب مننا خطر.